كان يبان لك هاي. امان. لا تبان الارقام لا تدور. الفيديو سير. زاد شوية غرده. ايه. تبان. هيا ندخل. يلا مرحبا. ها انتم ها. هذا راه غير بالحجره، ها انتم شتا؟ الحيط ديال الحجر هذا. ها انت غنزعو لك التفرشات. سير بسم الله. اجي تشوف واحد الساروس راه كاين تما. هذا ياش؟ اجي سي حميد. انت ها السوير تاعك. فيبقى دابا هذا. ها. عين تشوف اسيدي نحلو هذا الباب. ها. ها. وين خرج هذاك السوق كيخرج؟ ها كيخرج. كاع السجن. هذوك كاع ما تلقاوش. غير ماشي تلقى هاد السيرفيس هذا. زيد عاود ننزل دابا هكايا. دابا هذا كاين اللي كيعجبوه هاد المناظر. ها؟ بلدي. ها البلدي. ها تبارك الله. وغير كتشقى. او عاود خشب. عاود لا داكشي ديال الوقت. صافي بارك اخي رشيد. السلام عليكم وتحياتي لكم ومرحبا بكم في هذه الفيرما الجميلة اللي في نواحي مدينة صفرو، اللي فيها هذه كما بغيتو، بحال فيلا، بحال الرياض، بحال كل شيء، فيها التقليدي وفيها العصري. فيرما جميلة فيها 1200 ديال الزيتون، فيها هذا الرياض هذا اللي مخدوم بالخشب وبالشكل التقليدي على حقه وطريقه. فيها 1200 ديال الزيتون، فيها الأرض خاوية، فيها كوارة ديال الأبقار والأغنام، فيها النحل، فيها كل شيء. علاش ما قلبتي في هاد الأرض كل شيء فيها. دايزة وسط منها ساقية اللي سبق لنا وشتوه في الفيديوهات ولا في هاد الفيديو هذا في الجزء الأول ديالها ولا هاد الجزء الثاني، ومازال الجزء الثالث اللي كيشمل الفيرما كاملة. 1200 ديال الزيتون، تقريبا 4 الهكتارات خاوية، دير فيها اللي بغيتي. فيها كوارة الأبقار والأغنام على الكودرون، ما بعيداش بزاف على مدينة صفرو ومدينة فاس. داكشي اللهم بارك وزيد في ذلك. ها انتم غادي نخرجوا من هنا من الباب ديالها، غادي نلقاو الساقيه ديال الماء، هي هذه اللي كتجري من امام هذا الرياض هذا. ها انتم كاينه الداليه، كاينه جريدة ديال الدار فيها اشجار متنوعة. زيادة على ذلك كما قلنا 1200 ديال الزيتون واجدة، ومازال غتشوفوها في الفيديو ديالها الاشجار ديالها كيفاش دايرين. بالنسبة للوريقات ديالها تيتري محافظة. مرحبا بكم في هاد الفيرما الجميلة نواحي مدينة صفرو، اللي كتمتاز بالموقع ديالها الاستراتيجي، بالبنايه ديال الممتازة اللي بالحجره والبيبان. هانتوما تشوفوا داكشي تقليدي اللي قليل فين غادي باش تلقى شي بناية بحال هادي. ودابا غادي نطلعوا السطيحه ديالها باش نديروا واحد الدورة على l'entourage ديالها، اللي هانتوما كتشوفوا كلشي جاهز مريقل مغروس بالربح والتيسير ان شاء الله. هانتوما تشوفوا اشجار ديال الزيتون بحال هكذا 1200 ديال شجر الزيتون، منظر من السطيحه ديالها panoramique، داكشي ناضي، مجهزة بالمسبح ديالها بالدريجات ديالها مخدومين. من نهارك الاول راك ساكن وعايش واحد الحياة الطبيعية اللي كما كتشوفوا. وتحية للسيد اللي جهز هادشي، برافو عليه. فيرما كبيرة ممتازة كما قلنا وكما شفتوا في الفيديو اللي قبل من هذا. الاراضي اللي خاوية مع الكواره مع الساقيه ديال الماء مع كل شيء مع هذا الشيء هذا. بالنسبة للثمن ديالها مازال ما عطاهم حتى واحد شي حاجة، يلا طلقوها للبيع، يعني اللي جا وعجباتو يعطي الثمن علاش يقدر وهما يشوفوا شنو كاين. وبالنسبة للارض محفظة titrée كاملة على حساب التقديرات اللي كاينه في ال titre تقدر توصل 12 14 هكتار. كما قلنا فيها هاد الفيلا ولا هاد الرياض هذا، فيها كوارة الابقار والاغنام، فيها ارض خاوية، فيها ارض مغروسه ب 1200 الزيتون. واللي جا هما مازال ما عطاهم حتى شي واحد شي حاجة، يعطي علاش يقدر وهما يشوفوا الحاجة اللي تخرجهم. تحياتي لجميع متتبعي قناة اراضي الخير مع جمال الوسيط العقاري لجهة صفرو، المقر الرئيسي ديالو بمدينة المنزل، قرب دار الشباب وقرب المكتب الوطني للكهرباء. اللي بغى يزورنا عندنا اراضي صغيرة كبيرة، اللي بغى عندنا شقق بمدينة صفرو بمدينة فاس، عندنا اراضي نواحي برطمطم، نواحي ايموزار، في ايموزار، نواحي مدينة صفرو، بلا نوصر، اغبل واقورار، مدينة المنزل، رباط الخير. عندنا اراضي ممتازة كل واحد على الجهد ديالو. عندنا اراضي اللي مازال ما مخدوماش، يعني اي واحد جا وعنده شي طلب عندنا موجود الحمد لله. عندنا اراضي من هكتار حتى ل 500 هكتار على حساب النوع الطلب ديال ال client ديالنا. يعني كاين اراضي اللي مصلوحه اللي ما مصلوحاش، كاين اراضي اللي كتراوح اللي مازال ما مخدوماش من 2 المليون حتى ل 50 مليون الهكتار، على حسب الموقع وعلى حسب الطريق وعلى حسب الماء وعلى حساب كل شيء. يعني حتى حاجة ما غادية متساوية، يعني كل واحد على حساب نوع الطلب ديالو. كاين اراضي اللي صناعية بحال دابا اللي بحال المعامل ولا شي حاجة، كاين اراضي فلاحية، كاين اراضي جاهزة للبناء، بقع ارضية، على حساب كل واحد والطلب ديالو. تحية لكم من عندي، من عند جمال الوسيط العقاري الجهاد مدينة صفرو، الجهة ديال مدينة صفرو. مرحبا بكم وتحية لكم الناس ديالنا داخل ارض الوطن وخارجه. تبارك الله عليكم، حنا معكم كل واحد على حساب النوع الطلب ديالو. مرحبا، اللي عليه غادي نخليو رقم الهاتف على الشاشة. مرحبا. اشتا صافي، مرحبا. امز عاود اللعيبة يا سيدي. دابا سيدي عاوض مزيان كنمشي 10 الدرجات. هانت سيدي عاود مشيت غنزهر البيسينات دور خشجوره غاس طويل. غوشه مصافى مزيان دابا. ها صافي عاود ما نرجعش. جمع سيدي صافي سبت.